хочу лишь с тобой секунды до вечности и назад. Ведь хочу лишь с тобой в дальние дали с собой и назад. Вот она, любовь залетая самой заветная, ты единственная моя, моя заветная, без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся, я склоняюсь пред тобой, будто молятся, я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне, не надо мне судьбы другой. بيترو بينصب فخ لأولغا وبيسلمها لأكيم. أكسانا بترجع على ضيعتها، ومن الرسالة اللي بتكون معها المقربين منها بيعرفوا عن خيانة فيودور. ماريسا بتحاول تبرر تصرفات أخوها، وألتان بينقذ الزعيم من الانتقام وبيقترح خطة ليمسكوا فيها قافلة التهريب. هي يا ولد حكيني، تعال عندي. اللي بده التاني هو بيجي لعنده، ليش عم تناديني؟ شو قصتك؟ ليش معصب هيك؟ اسمع، في مرة ساكنة هون، أولغا، بتعرفها شي؟ معلوم بعرفها. اللي طلعت اليوم؟ لا ما طلعت. ماشي. بس على فكرة بعرف شغلة تانية. ايه خلصني احكي. هلأ بجوز ما أتذكر لأني جوعان، وبس تكون معدتي فاضية ما بقدر أحكي. مسيك، احكي لشوف. شوف، هي ما طلعت لأنها لسه ما رجعت. شو قلت؟ لأنه امبارح راحت مع واحد محترم ولسه ما رجعت لهلأ. قاعد هون لتراقب البيت؟ لا بس بنتبه له. وليش بقى؟ في كتير رجال بيجوا وبيسألوا عنهم شو عندهم ومين هنن وبيعطوا مصاري. مشان هيك أنا ما بنزل عيني أبداً عن هالبيت وضل عم راقبه. ومين بيكونوا هدول الرجال؟ بصراحة كلهم بيشبهوك. ولك طيب إيفان، نحن كيف بدنا؟ لا تحكي، بدك اياهم يعذبوا بنتنا ليديا ونحن ما نعمل شيء؟ إيفان المفروض نحن. يا أهلين، حضرتك رايح على الغرفة؟ ايه، لوين لكان؟ بنتكم منيحة؟ شو أخبارها؟ إيه هي بخير نشكر الرب، بس مو هون. وينها؟ طلعت تجيب كم غرض. كيف عم تجيب أغراض؟ أنا مو قلت ما بتطلع؟ كل شي بدها إياه أنت لازم تشتري لها إياه. شو هبلة لتخلي هالبنت تطلع لحالها؟ إيه بس كتير ترجتني لخليها تطلع. بدها تشتري غراضها بإيدها. إيه، وصار لازم ترجع، يعني بين لحظة والتانية بتوصل. راح استناها. بتحب جيب لك شاي؟ عنا شاي طيب. ايه، جيبي.
يلا رح ساوي. حضرتك قلت إنه بنتي أنا كنت بدي أحكي معك بخصوص ليديا يا إيفان. يمكن كنت قاسي معه وقتها. أنا قلعتها بهداك اليوم لأنه بعتني وكشفت أسراري، لهيك اضطريت أتصرف هالتصرف معها. سامحني يا ربي. إيفان طب الشمعدان، هاي الشاي تفضل. إذا الموظف بيكشف أسرار صاحب الشغل تبعه فوقت الواحد رح يخسر شغله ويفلس. هاي مو مزحة. بعدين مو لهالسبب هي حاولت تنتحر، في أسباب تانية غير. شو السبب لكان؟ روح اسألها إله، مو شغلتي أقعد وأتحذر. شو ما فيكن تشتروا شاي منيح؟ هذا الشاي ما بينشرب أبداً. هذا مو شاي، هذا زبالة. خلاص بكفي، ما عندي وقت. بس ترجع بنتكن الأولى ما تطلع على مكان وخلوها تستناني لأرجع. حضرتك بمقر السفارة قلت إنه في واحد ضحك على بنتي ليديا وتركها، بس ما قلت مين بيكون هالشخص. بيترو. وهلا وين ما عم يمشي بالمدينة عم يقول إنه هي ما بتهمه. قديشو حقير. إيفان، يعني أنا وياك سممنا واحد تاني؟ وين يا أولغا؟ أول شي قول مرحبا. ثاني شي ليش عم تسألني لإلي هذا السؤال؟ ليش هي مو طلعت امبارح معك؟ ايه طلعت معي، بس بعدين قالت لي إنه في عندها موعد مهم بالسفارة، بمقر السفارة عند مصطفى. إذا بدك روح دور عليها هنيك. ماشي الحال. حضرتك تعبان؟ بدك مساعدة؟ لا ما في شي، منيح أنا. انت تغدر فيني يا خاين، عن جد شيطان. شو بدك؟ حرس الحدود اخذوا كل القافلة، هربت بأعجوبة. انت بعد زلمتك لهنيك صحيح؟ هو اللي دل حرس الحدود علينا. ايه أنا آسف، معك حق. آسف؟ انت رح تدفع ثمن كل شي خسارة. سمعت؟ أنا تعبان كثير هلا ولازم بدك ترجع لي المصاري اللي دفعت لك اياها وثمن البضاعة اللي انا خسرتها، فهمت؟ رجع لي مصرياتي والا انا رح اخلص عليك. هالدواء بتاخد منه مرتين باليوم، وبعد أسبوع بترجع بتمر لعندي. تمام، شكرا يا دكتور. شو اللي صاير؟ شو في؟ شو صاير معك؟ ليش هيك وشك مخطوف؟ انت شو صاير معي؟ انت مو دكتور؟ استند علي. تعال عود هون، ارتاح شوي شوي على مهلك. هيك عود هون. خلص عود. تمام.
اللي انت شو عم بيوجعك؟ بشو حاسس يعني؟ دكتور أنا عم موت. عم راسك عم يوجعك شي؟ كل شيء عم يوجعني، كل شيء عم يوجعني. المهم احكي، لازم ندفع. أنا بعثت واحد عم بقول له لا ما في داعي تروح. اوه انت عم تهلوس يا بيك. هي أعراض التسمم. شو أكلت؟ لازم ندفع حق القافلة كلياتها. شو عم تحكي؟ لحظة. دكتور ماشي، رح نوقف على مهلنا. وقف. شو أكلت بآخر 24 ساعة؟ أنا وقف. تذكرت شيش كباب. هذا شو؟ بالروسي شو هي الأكلة؟ لحم وحليب وخبز محمص. هذا اللي أكلته. عندك على مهلك. قلت لي آكل حليب وخبز محمص؟ في شي تاني غيره؟ شاي. الشاي ما بيضر أبدا. الشاي بيقرف. الشاي بطعم الحديد كان. بطعم الحديد؟ أنا عم أقول إنه ثمن القتل. طيب لازم يندفع. وقف شوي. علي ولا لا؟ لازم ندفع. أنا هلأ رح أعمل لك غسيل معدة. صحيح هي شغلة مزعجة بس ولا يهمك، رح تكون شغلة مفيدة. اهدأ. ايه ماشي. يور ملاي. مرحبا، اهلين. مرحبا. اهلين. لك شفت شو يعني العلوم الحربية؟ شو قلت لك؟ بغض النظر انه كانوا اكثر منكم بمرتين ما قدروا يحركوا شيء. هذا التاني اللي عمل كل شيء. لك وزع الكل صح. لولا وجوده ما حدا بيعرف شو كانوا عملوا فينا. ايه ونحن كمان ما قصرنا طبعا معهم. بس ألتان بسهولة قدر انه يلعب عليهم ويخدعهم. ايه التان؟ وينه هلا؟ عند ماريسا. روحوا ارتاحوا، انتوا ابطال. ممكن تساعدني؟ منيح إنه فكرت بالكمين. شباب هلأ بيحترموك. كان ممكن تصير حارس حدود منيح. كل حدا بمكانه منيح. حرس الحدود مثلا عم يحموا بلدهم، والانكشاريين كمان، وهدول المجرمين عم يعملوا مشاكل لحرس الحدود عنا وعندكم. صار لازم امشي. استنى شوي. أنا بتشكرك.
ألتان، يمكن ربنا هيك رايد. ماريسا، أنت عن جد تزوجتي لألتان؟ ولا شو؟ يمكن تزوجت ويمكن لا، أنا نفسي ما بعرف. وكيف هيك يعني؟ وأنت يا ترى متزوجة لأنا ولا لا؟ إيه بس أنا في عندي حالة خاصة ومو مثلك أنت. وأنا كمان عندي حالة خاصة. بعدين أنت شو بيهمك؟ ما أنت رح تضل عم تحبني بكل الأحوال. ممكن أعرف ليش هيك أنت مستعجل لهالدرجة؟ اللي بوضعك المفروض ينام لبين ما يسترجع صحته. وضعي ممتاز. شكرا دكتور، أنت فعلا ساحر. أنقذتني من الموت. ما عندي وقت لنام. المهم شو لازم ساوي؟ شو بدي أقول؟ شراب مي كتير اليوم وما تاكل شي. تعرف مو جاي على بالي آكل ولا لقمة حتى. وأنا كمان بتصدق. يعني أنت بتعتبر إنه هذا تسمم غذائي؟ بدون أدنى شك. آكل شي مو تازة وأغلب الظن لحم. طيب رح روح كسر المطعم فوق راسهم. ايه ما في مشكلة. من هون ورايح رح أفحص الأكل. ايه بتشكرك. شكرا على كل شكراً. شي سويته. أنا مديون لإلك. شو اللي عم بتقوله؟ تفضل. صباح الخير. صباح الخير. شو جايبك بكير هيك؟ انت وعدتني تعرف بخصوص اهلي، في شي معلومات؟ تفضل ارتاح. تفضل خود. لا شكرا، ما بدي. هون ما فينا نلاقي لك شي، لهيك لازم انت تروح على تركيا. ليديا، أهلين يا بنتي. ليديا يا بنتي، شو هالفرحة هي؟ طولوا بالكم يا جماعة، ساعدوها لحتى أنا بإيدي رح نزلك. البرد مو منيح لها، لازم تفوتها لجوا. رح أحملها. طيب رح أحملها. تعالي يا روحي، انتبه. اشتقنا لك كتير. أهلين يا روح قلبي، اشتقنا لك يا عمري. إيفان يلا دير بالك خلينا عليها نفوت واصحى يلا، روح. البيت بدونك ما حلو. تفضل دكتور. يا روحي انت على مهلك، البيت ما بيسوى على بدونك ابدا. مهلك، فوتها لجوا. تعالي يا عمري، غرفتك اشتقت لك. يلا تفضل عادي دكتور وارتاحي. لجوا، تفضل اقعد هون. ارتحتي هيك يا بنتي؟ خلص بكفي حكي هلا، ساعدها لتشلح. رح شلحك شلحي الجاكيت هادي يا مشان بنتي. تنامي وترتاحي. بركي بترتاحي يلا شوي. يا روحي، هاتي ايدك. يا روح قلبي عم انت عليك، إيه؟ بدك تاكلي شيء او تشربي شاي؟ لا. تشربي شي سخن؟ هاتي ايدك على مهلك. ايه يا جماعة
اسمحوا لي، أنا لازم أغير للضماد لليديا. ايه ماشي، قوم إيفان نطلع. بعد إذنكم بدي مي سخنة ولازم تكون مغلية كتير منيح. ايه طيب، شوي وبكونوا عندك. يلا اطلع. شكراً. هاتي اعطيني الخاتم. لقيت شرة ورح يدفع منيح، شكله غني كتير. انت خليكي هون وما تتحركي ابدا. أنا لازم أعرف ليش بنتي عملت بحالها هيك، هالشي ما لا بصير. تبلشي بهذا الحكي داريا، مو ناقصة هي من غير شي تعبانة. إيفان، أنا بعتذر، بس ممكن تطعموني بس بالدين؟ إذا ممكن بس طلع مصاري فورا بدفع لكم. إيه ليش لا؟ إيه من طعميك. تفضل تعال معي. تفضل من هون، تفضل فوت لجوا. هلأ بيجيبوا لك أكل، لحظة واحدة. شو دكتور؟ طمني كيف صارت؟ هي نامت هلأ. ايه كتير منيح. ايه منيح. طيب حضرتك بتحب تاكل أو تشرب شاي؟ ايه صحيح. لا شكراً، ما بدي شي. صحيح، بالمناسبة بالعادة وين بتخبوا السم؟ شو؟ سم؟ أي سم؟ اللي عطيتوه لأبليميد. عن شو عم تحكي أنت؟ بس يا دكتور أنا ما حطيت له أي شيء بالشاي. شاي؟ قلتيلي الشاي. واجبي المهني بيحتم علي لما الاقي حقائق بتخص جريمة خبر الشرطة. إثبات إنه أبليميد تسمم بالزرنيخ موجود عندي، وحضرتك يا داريا ألكسيفنا عم تقولي لي إنه ما حطيتي له شي بالشاي، مع إنه أنا ما حكيت شي عن الشاي. هو أنا يمكن السم كان قديم لهيك التركي عايش، بس الجريمة واضحة. ليش حضرتك بتعرف بشو مرينا؟ نحن كنا متأكدين إنه أبلميد هو اللي خلاها تنتحر، ومشان هيك تصرفنا بهالطريقة. بالمناسبة بالمحكمة ممكن القاضي ياخد بالشي اللي عم تقولي ويخفف الحكم. قد ايه بدك لتسكت؟ وقد ايه انت بتدفع حق حريتك؟ ليك ولك، اسمع منيح. هلا انت من هون رح تمشي وبحياتك ما عاد رح تضايق اصحاب المكان المحترمين بهيك شغلات غبيه، فهمت؟ فهمت. وما في داعي تتزاكى وتركض على الشرطه، انا بعرف وين لاقيك. فهمتني منيح؟ ايه فهمت. وهلا نقلع من هون، يلا. استعجلي بالغدا داريا. أنا معجب كتير بشجاعتك. بعتقد إنه أنا دفعت ثمن الغدا. طبعاً أكيد. إذا كانت أمورك مو ماشية فينا نظبط لك إياها. شو المطلوب؟ بدي إياك تقتل واحد حقير وندل كان السبب بمحاولة انتحار بنتي ليديا. لا أقدر وصل لتركيا، بدي مصاري كتير. تكرم عيونك. أهلين بيترو. شو عم تعمل هون؟ واضح انك تعبان أبلميد، شو صاير؟ أكلت لحمة شكلها خربانة.
مع رجعة مصطفى بيك كل شي تعقد، وفوق هيك في باشكورت وأيقول وأولغا. بعرف هي كمان سألت عنك. سألت عني؟ ايه. وشو السبب؟ ما عم بفهم. أنا كمان كتير أمور ماني فهمانة. شو يلي بيخلي مصطفى يقربها منه لهالدرجة هاي؟ وكيف قدرانة إنه تأثر عليه هيك؟ مو غريب كأنه؟ هاي المرة أنا قلقان منها ومو مطمن لها، باعتبار سألت عني كذا مرة، فمعناتها عندها لعبة عم تلعبها. لازم نعرف يلي عم تخطط له. لسه ما عم بقدر أحسبها بنوب. منسألها شو رأيك؟ وقتها منرتاح. ببقى بشوف شو بدي أعمل. قل لي لساتك، حابب نضل شركا ولا بطلت؟ هذا السؤال من المفروض ما تسألني إياه أبداً. معناتها في إلك شغل مرتب عندي. لازم تقنع حرس الحدود إنه زعيمهم خاين. بدهم يطلبوا مني إثباتات. في إثباتات، في كتير. طلعتوا سوا من السفارة، انت رجعتي بس أولغا لا. وينها انت بتعرفي؟ يمكن عم تدور على زليخة. شو؟ أيقول هالحكي ما بيصير نحكي هيك على الميتين. انت هيك عم تخربي ذكرى رفيقتك. بتمنى تسامحني مصطفى بيك، أنا ما بدي إياك تزعل مني ولا حتى بدي إياك تشغل بالك، بس تصرفات أولغا غريبة. شو قصدك بهالحكي؟ من وقت ما كنا بتركيا كانت عم تقنعني إنه زليخة عايشة. شو؟ وعدتني التقي بزليخة هون بروسيا، ولما وصلنا لعندها هي ما كانت موجودة هنيك. وهي شو بررت لك تصرفها هاد؟ هي عملت حالها متفاجئة. هذا الشي غريب، ما عم افهم شي. ما حبيت انزع ذكرى زليخة. إذا كانت زليخة عايشة ليش مخبية هالشي عنك؟ وإذا كانت زليخة مقتولة ليش أولغا عم تنشر هيك إشاعات؟ استني، بجوز تكوني ما فهمتي قصدها صح يا بنتي. ممكن كتير أولغا ما تكون قصدها عن هالموضوع. لما ترجع أولغا خلينا نسألها سوا شو معنى كل هذا الشي. ايه خلينا نعمل هيك. ضحك عليه. عم دور عليكي، وين كنتي؟ أنا ما قلت لك لا تتحركي؟ أنا خفت فكرتك ما رح ترجع، الضحك عليه. الواضح إنه مارر عليكي كتير، لهيك ما عم تصدقي الناس. مسكي، هدول لإلك. بقديش أنا مديونة إلك؟ ما بتفرق، أعطيني اللي بدك إياه. خد هدول. شو هدول؟ أنا بدي إياك إنك تروح معي، أنا بدي مساعد وبدي حدا يحميني. لوين؟ ما فهمت. على تركيا. على تركيا؟ ما كنت ناوي روح لهنيك. أنا عندي هون شغل كتير وما فيني أتركه. أنا فهمانة بس مع العلم إنه الشغل بيستنى. ليش ما نروح على تركيا ها؟ أنا موافق. إيه يلا شكراً. امشي. صحيح قولي لي، بتركيا كل البنات هيك حلوين مثلك وهيك عيونهم كبار؟ ها؟ بعتقد هاي المكافأة رح تعطي دافع لموظفينك انه يحاولوا يبذلوا جهد أكتر من هيك. قد ايه انتوا ناويين تدفعوا للي بيلاقي موظفكم المفقود اللي عم تسألوا عنه؟ 1000 روبل.
أنا بأكد لك إنه رح ندور بكل دقة، بس على مين بدنا ندور؟ حتدوروا على مواطن تركي، وهي صورته. تسمح لي؟ تفضل. بس تعرف شي بتخبرني شخصيا، تعال على مقر السفارة، بلزم منك. بكل تأكيد. صورك صاروا بيعملوا معرض. أبلميد الحقير ما رضي يعطينا الرسالة، بس مو مشكلة، أنا ما عاد بدي أتعامل معه حتى لو شو ما صار. ونحن قديه معنا وقت لنستنى؟ ما في معنا وقت نستنى أليكسيفيتش. أجار السفينة مدفوع، بتروح علينا المصاري. ها شوف ليكن أخيرا اجوا. انتو ما رح أخذكن معي. مو أنا طلبت منكن ما تتأخروا؟ ما في وقت نستناكن لحتى تجهزوا حالكن. شو بدنا نجهز بحالنا؟ كل اللي بدنا اياه معنا. نحن جاهزين للسفر. جاهزين؟ معناها روحي على العرباية على المدخل الرئيسي، وانت بعرباية النقل. فيك تختاري اللي بتعجبك. يلا امشي. لحظة لو سمحت. فيك تقلي البنت اللي كانت عم تشتغل هون وينها؟ هي تاني مرة بيجي وما بلاقيها. أبلميد بيك طردها. عن جد طردها؟ وبعد هالشي الست ليديا حاولت تنتحر وأخذها أبوها، وعلى شو انتهى الموضوع حقيقة ما بعرف. شكراً. استعجل يلا، عم تمشي على مهلك، فيك تمشي بسرعة؟ وقف وقف عم لك، لوين رايح يا غبي ما عم تسمع؟ وينها؟ مين؟ ليديا وينها؟ عرفتها. هذا هو. حفظت وشه. ليديا؟ ليديا، كيف قدرتي؟ معقول هاد بسبب أبلميد؟ طيب انت فكرتي شو بده يصير فيني بعدك؟ شو بده يصير؟ ما أنت ما بدك يعني. أنت لا أنت بعتني بس أخذت اللي بدك إياه مني. شو يلي بدك إياه؟ أنا كان بدي نضل كل عمرنا مع بعض، بس انت قررتي إنك تتركيني. ليش هيك يا ليديا؟ عن جد؟ بس أبلميد قال لي إنه أنت ليديا حبيبتي ليديا، صدقيني أنا ما بعتك، وأنت صدقتي هداك التركي الواطي. أنا كان بدي إنه نضل كل عمرنا مع بعض. ليديا حبيبتي، ليديا ليديا. لا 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 با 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 با.
شو جابك لعندي بهالوقت المتأخر؟ أيقول حبيبتي، سامحيني لأني إجيت بوقت متأخر. لو بتعرفي قديش أنا تعبان، بالنهار بقدر حارب هالشوق، بس لما يجي الليل ما بعرف شو بدي ساوي، وكتير بكون بحاجتك. قصدي بحاجة أحكي مع حدا. أنا فهمانة إنه أنت تعبان، بس الوقت متأخر، وإذا فجأة بيدخل أبي أو الخادمة وقتها. فينا نروح على غرفتي، هنيك ما حدا رح يجي، أنا متأكد. لو سمحتي أيقول ما ترفضي. أنا لما بحكي معك بيرتاح قلبي، حتى إني بحس فيني قلك كل شي من دون ما أخاف. مو مشكلة، بجهز وبروح معك، بس ممكن تطلع لبرا لحتى غير تيابي؟ يلا طالع فورا، رح استناكي. أنا كنت بعرف إنه رح يصير هيك. الله له حكمة إنه تركني عايشة. لو إنك بس تعرفي قديش أنا فرحان لأنك ضليتي عايشة. أنا وياكي رح نضل مع بعض، مفهوم؟ ليش ساكتة؟ أنت مانك مبسوطة؟ لو تعرف قديش مبسوطة، بس حاسة بشوية تعب. إيه أنا فهمان. تمام أنا رح أمشي. أنت رح تمشي؟ لا، رح أضل برا. أنا ما رح أروح. والصبح نحن منعلن خطوبتنا. تفضل. ممكن مفتاح غرفة؟ ايه طبعا. يسلموا ايديكي. تفضل، هي المفتاح. الصبح بشوفكن. ومرتاح على الآخر كمان. شو هذا الصوت؟ شو في؟ كأنه في حدا هنيك. ليديا! العمى شو هذا يا ليديا؟ ليديا بنتي ردي علي. يا بنتي مين اللي عمل حطي فيكي الجاكيت هيك؟ عليها. شو اللي صاير لها؟ مين اللي عمل فيها هيك؟ أنا رح نزلها لتحت. بعتي حدا يجيب الدكتور، ما تخافي، هي لسه عم تتنفس. ليديا بنتي، مين اللي عمل فيكي هيك يا حبيبة قلبي؟ داريا بعتي حدا يجيب الدكتور. رح تعيشي حبيبتي، لا تخافي. أنا ما رح أسمح إنك تموتي. يلا داريا بسرعة. ترجع وبوس رجليه. افتحي الباب. منه يجي بسرعة. يلا ايفان، بنتنا ما لازم تروح من بين ايدينا. وهلأ صرتي بتعرفي كيف شكل السجن اللي عايش فيه. قلت لي سجن؟ ايه،
كل يوم لما تصير الدنيا ليل تستولي علي أفكار سودة وأشباح الماضي. لهيك هذا سجن حقيقي. وهلأ شو عم تحكي أنت؟ لما أنت تكوني جنبي ما بتجيني هاي الأفكار. شوفي، أنا خايفة يا جولي خان، عم يتهيألي في أصوات بالممر. لا تخافي، هذا صوت الهواء اللي جاي من الشباك. اهدي. لازم تشربي من هالمشروب مشان قلبك يرتاح وتحسي بالأمان، ومشان كمان تحسي بالدفى. ما فهمت، شو هذا؟ أوه، هذا مشروب بيعمل العجايب. دوقي. هذا مشروب، وهذا بديننا حرام. مزبوط، بديننا محرم المشروب، بس هذا المشروب ما محرم أبدا. ليش الباقيين ما بيعرفوا هالشي؟ الناس العاديين ما بيعرفوا عن هالموضوع شي. انت اشربي، امسكي، اشربي. مر كتير، بس لما بلعته طعمته طيبة. شفتي كيف؟ مثل ما انت قلت. اشربيهم كلهم، لأنه بالسفارة برد، لازم تدفي حالك. اشربي. شو رأيك؟ معك حق، هذا المشروب فعلا عجيب. ايه، بس راسي عم بلف. على فكرة انت كثير حلوة. وانت كمان شربت من هذا المشروب؟ أنا مو بحاجته، انت أطيب من أي مشروب.